بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. يخبر الله سبحانه وتعالى عباده أن الكفار لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، لا في الدنيا إذا أراد الله تبارك وتعالى أن ينزل بهم بطشه وعقوبته المعجلة، ولا في الآخرة حيث يحشرون إلى النار بلا نصير ولا معين، ولا ينفع عنهم مالهم الذي جمعوه، كما قال تبارك وتعالى: وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. وكل أحد يوم القيامة يفر من أوليائه، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. فتأكيد الله تبارك وتعالى قال: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. هذه عقوبة الله تبارك وتعالى لهم، وقود النار الذي تشتعل بهم النار، فالنار تشتعل بأجسادهم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. تشتعل بأجساد الناس، فنار عظيمة أن يكون نفس الناس هم وقودها عياذا بالله. ثم أخبر سبحانه وتعالى أن شأن الكفار الذين كفروا برسالة محمد صلوات الله وسلامه عليه لن يكون أفضل ولا أحسن من شأن الكفار السابقين الذين سبقوا هؤلاء. قال جل وعلا: كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. فإن آل فرعون قد دأبوا بمعنى أنهم استمروا وساروا دائبين عاملين في درب واحد على رد الحق والثبات على الكفر، مع ما جاءتهم من الآيات الكثيرة والبينات وضرب الله تبارك وتعالى لهم المواعظ والحجج، إلا أنهم في كل ذلك كابروا وعاندوا وجحدوا، كما قال جل وعلا: فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم، من قبل قوم فرعون عاد وثمود وقوم نوح، كذبوا بآياتنا، تكذيب رد الحق واتهام هذا الصدق بأنه كذب، بآياتنا آيات الله تبارك وتعالى، آيات الله المنزلة المقروءة، وكذلك آيات الله تبارك وتعالى الكونية، معجزاته بيناته براهينه التي يجريها على أيدي رسله سبحانه وتعالى. كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم، فأخذهم الله أخذ الله إهلاك الله تبارك وتعالى لهم،
فإن قوم فرعون قد أغرقهم الله تبارك وتعالى على ما كان لهم من المال والسلطان والتمكن في الأرض والقوة يعني المادية الهائلة، إلا أنهم لم يعجزوا الله تبارك وتعالى، أخذهم الله قال جل وعلا بذنوبهم، يعني أن أخذه سبحانه وتعالى إنما كان بسبب ذنوبهم لما أذنبوا هذا الذنب العظيم وهو الكفر والجحود بآيات الله عز وجل، فإن الله أخذهم سبحانه وتعالى. والله شديد العقاب، عقوبته شديدة. وانظروا هذه العقوبة يعني العظيمة التي عاقب الله تبارك وتعالى بها يعني آل فرعون، وعاقب بها يعني الكفار الذين سبقوه. والله شديد العقاب، هذا من صفته سبحانه، الله من صفته أن عقابه شديد وأخذه أليم جل وعلا. وسمي يعني هذا النكال والعذاب بالعقاب لأنه يأتي إثر الذنب، عقب الذنب. والله شديد العقاب، المؤاخذة يعني بالذنب. ثم وجه الله تبارك وتعالى خطابه إلى النبي صلوات الله وسلامه عليه أن يقوم كذلك بإنذار هؤلاء الكفار الذين يعاندونه ويكذبونه. قال جل وعلا: قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قل للذين كفروا، الذين كفروا بالنبي محمد صلوات الله وسلامه عليه، كفروا بآيات الله، هذا النبي الذي المؤيد بهذه البينات بالكتاب المنزل عليه من الله تبارك وتعالى، الذي تحدى الله به يعني العرب والعالمين أن يأتوا بسورة مثل سوره، وكذلك بالأدلة الواضحات التي يجريها الله تبارك وتعالى من خوارق العادات على يد النبي صلوات الله وسلامه عليه. قل للذين كفروا ستغلبون، تنهزمون، وينصر الله تبارك وتعالى عليكم أهل الدين، هذا في الدنيا، وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. هذه عقوبتهم، أنه في النهاية ستكون الغلبة لأهل الإسلام على أهل الكفر، ثم في يوم القيامة ستحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. إذن ستلاقون يعني الهزيمة مرتين، هزيمة الدنيا وهزيمة الآخرة. فأما هزيمة الدنيا معروف أن ينصر الله تبارك وتعالى عليكم رسوله ويؤيد دينه، وفي النهاية تحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. هذه نفس العقوبة السابقة: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. لن تغني عنهم لا في الدنيا ولا في الآخرة. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. تحشرون، تجمعون إلى جهنم، هذه النار التي أعدها الله تبارك وتعالى لعباده، قعرها يلقى الحجر من شفيرها فيستمر 70 سنة حتى يصل قعرها عياذا بالله. فهي سجن عظيم وبئر بعيدة الغور والقعر. وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد، هذا من الاستهزاء بهم. المهد هو ما يرتبه الإنسان ويسويه ليريحه، ومنه مهد الطفل الذي الفراش الذي يبسط له حتى يكون ممهدا ومكانا لراحته. فالنار مهاد لكم، بمعنى أنها فراش ستكونون عليه، والنار عياذا بالله سجن، فراشه نار وجدرانه نار وغطاؤه نار، كما قال تبارك وتعالى: إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش. لهم من جهنم مهاد فراش، ومن فوقهم غواش غطاء، وكذلك نجزي المجرمين. فكذلك يعني كهذا الجزاء الشديد، وهو أن يوضعوا في سجن فراشه نار والغطاء الذي يغطيهم عياذا بالله نار، وكذلك يحاط بالنار، كما قال جل وعلا: إنا أعتدنا للكافرين نارا أحاط بهم سرادقها. والسرادق الجدران. وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. بئس فراشا يفرش لكم هناك عياذا بالله. ثم قال جل وعلا يعطيهم آية بعد أن بين الله تبارك وتعالى الآيات من السابقين، آيات من التي حصلت لهم الآن. قال لهم قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. قد كان لكم آية، علامة، هذه علامة واقعة واضحة قد رأيتموها بأعينكم، في فئتين التقتا، فئتين جماعتين التقتا للحرب، وهو النبي صلوات الله وسلامه عليه ومن معه اللي هم أهل بدر من المؤمنين، وكانوا 319 رجلا، والكفار وعلى رأسهم أولئك الصناديد أبو جهل هو عمرو بن هشام ومجموعة أبي بن خلف وأمية بن خلف، كبار قريش في هذا الجانب، في 1000 من المشركين والكفار المتمرسين بالقتال، في فئتين التقتا للقتال، فئة تقاتل في سبيل الله، النبي ومن معه صلوات الله وسلم يقاتلون في سبيل الله، يقاتلون لإعلاء كلمة الله سبحانه وتعالى. فهذا في سبيل الله يعني في طريق الله، سائرون في طريق الله تبارك وتعالى يريدون إعلاء كلمة الله تبارك وتعالى في الأرض. وأخرى اللي هم الكفار كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، يرونهم مثليهم رأي العين، يرونهم يعني الفئة القليلة، ترى تلك الفئة يعني مثليهم أنهم ضعفين، رأي العين، يرون هذا رأي العين أنهم مثليهم. قال جل وعلا ومع هذا طبعا لما جاءت قريش و يعني كما جاء في السيرة أن النبي سأل الرعيان الذين أتى بهم علي بن أبي طالب والمقداد، قال لهم كم القوم؟ قالوا لا نعرف عددهم. قال كم تذبحون؟ قالوا يوما 9 من الجزر ويوم 10، يعني يذبحون 10 من الإبل في يوم أو 9 في يوم. فقال النبي القوم ما بين يعني 900 إلى 1000، فقد كان الكفار نحو 1000 شخص. فيرى أهل الإيمان يرى الكفار مثليهم رأي العين، ولذلك استشار النبي أصحابه صلى الله عليه وسلم وقال له أشيروا علي أيها الناس، يعني هل نقاتلهم أم لا؟ فأشاروا بأنه يعني نقاتلهم. تكلم أبو بكر فأحسن وتكلم عمر، ثم قام المقداد فقال له يا رسول الله والله لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل موسى اذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعدون، بل اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون. وقال سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه كأنك تعنينا يا رسول الله؟ قال نعم أنتم الناس، وذلك أن المهاجرين كانوا نحو 80 رجل فقط، وأما بقية الجيش كله كان من الأنصار. فقال له كأنك تعنينا يا رسول الله، هذا سيد الأنصار سيد الأوس. فقال النبي نعم. قال فإنا قد آمنا، فقام يخطب فيهم قال فإنا قد آمنا بك وصدقناك وأعطيناك على ذلك عهودنا ومواثيقنا، والله لو خط بنا هذا البحر لخضناه معك، ما تخلف منا رجل، ولو ذهبت بنا إلى برك الغماد لجالدنا معك من دونه. ثم قال له يعني قم يا رسول الله إلى ما يعني أمرك الله، فلعل الله تبارك وتعالى أن يقر عينيك بنا. قال والله إن الأنصار يعني صبر، يعني صبر في القتال، صدق عند اللقاء. وكان يعني ما كان من أمر الله تبارك وتعالى. الله يقول يرونهم مثليهم رأي العين، ثم إن الله أيد بنصره هذه الفئة القليلة. خرجت النبي لما خرج إلى بدر لم يكن خارجا لقتال قريش، وإنما كان خارجا يعني لغنيمة تؤخذ العير التي جاءت بتجارة قريش من الشام، 1000 من الإبل محملة وفيهم نحو 100 رجل فقط، فكانت غنيمة سهلة باردة يمكن للمسلمين أن يأخذوها سهلة باردة، اللي هي كما قال الله غير ذات الشوكة.
ولكن الله تبارك وتعالى رتب الأمر بما لا يعني كان يظنه المسلمون. ذهب أبو سفيان بالعير من طريق آخر، ساحل به البحر ففات المسلمين، ثم أتت قريش بحدها وحديدها تريد القتال. فكان الناظر إلى الناس قبل المعركة ينظر فئة مؤمنة خرجت لا تريد يعني الحرب وفوجئت بها، وعددهم قليل، وفئة خرجت تريد الحرب، تريد هؤلاء وتريد أن تبطش بهم، وهم متمرسون يعني في قتال، وأهل خبرة طويلة، والأنصار كان منهم كثيرون يعني حدثاء الأسنان. وهنا ظهرت آية الرب تبارك وتعالى إذ نصر هذه الفئة القليلة على هذا الجمع الغفير، فما كادوا يعني تبدأ المعركة حتى ولى هذا الجمع الكبير من الكفار ظهورهم، وانطلق المسلمون في إثرهم يقتلون ويأسرون. قد كان لكم آية، يعني يا أيها الكفار، في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. والله سبحانه وتعالى يؤيد بنصره من يشاء، ولذلك نصر هذه الفئة القليلة على هذه الفئة الكثيرة، وهذا فيه يعني خرق للعادة، أمر على خلاف يعني السنن المادية في أن الكثرة تغلب القلة، هذا أمر يعني معلوم، مثل قوانين الحساب، 1 1 يساوي 2، ف10 يغلب شخص واحد، 2 يغلب رجل إذا كان الاثنين في مثل قوته. فانظر كيف أن هذه الفئة القليلة غلبت هذه الفئة الكثيرة بإذن الله. قال جل وعلا والله يؤيد يقوي بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. العبرة اللي هي العظة وأخذ الدرس، وهي جاء العبرة من العبور، كأن الإنسان يعبر عن الحدث إلى ما وراء الحدث، فمن شاهد هذا الحدث وفكر فيه علم أن فيه أمور وراء هذا الحدث. ما هو؟ فئة قليلة على هذا النحو تغلب فئة كثيرة على هذا النحو، إذن في أمر هنا خارق للعادة. هذا الأمر لابد أن يكون هؤلاء مؤيدون بمدد آخر، بسبب آخر غير الأسباب المادية، وهذا السبب هو السماء، سبب الله تبارك وتعالى، تأييد الله تبارك وتعالى ونصره، تأييد الله ونصره للفئة القليلة على الفئة الكثيرة، الفئة التي معه أهل الإيمان على الكافرة. قال جل وعلا إن في ذلك، يعني في ذلك الأمر وهو ما كان يوم بدر، لعبرة لأولي الأبصار. ثم بين الله تبارك وتعالى أعظم الصوارف التي تصرف ليش الكافر بيكفر وليش وينصرف عن هذا الدين. قال جل وعلا زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. زين للناس، زين بالبناء بما لم يسمى فعله. التزيين هو التجميل والتحسين، وزيناها للناظرين اللي هي السماء، يعني جملناها. هذه السماء تنظر إليها ليلا فتجدها ك يعني ساحة عظيمة مرصعة بهذه النجوم والأقمار، زينة للناظرين. فالزينة الجمال. زين للناس يعني حسن في قلوبهم وفي نفوسهم، زين للناس حب الشهوات. هنا لما يعني الفاعل الذي نسب إليه الفعل هنا لم يذكر هنا،
وقد جاءت الآيات تبين أن الذي يزين هذه الشهوات للناس هم الشياطين، كما في قول الله تبارك وتعالى: وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل. وجاء أن الله تبارك وتعالى يعني هو الذي زين لكل أمة عملهم حتى القبيح، نسبة هذا إلى الرب تبارك وتعالى، كما في قوله جل وعلا: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. كذلك زينا بنسبة هذا إلى الرب تبارك وتعالى. وقد أخبر الرب تبارك وتعالى أن هذا الفعل منه سبحانه وتعالى إنما هو عقوبة لهؤلاء الكفار، أنه عاقبهم على هذا النحو لما تركوا طريق الرب تبارك وتعالى، فإن الله أرسل لهم الشياطين يعني يفعلون بهم هذا الفعل. ألم ترى أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا، تؤزهم أزا، تحركهم تحريكا إلى المعاصي بتزيين هذا الشر لهم. فهي عقوبة من الله تبارك وتعالى، فنسبة الفعل إلى الله أنه هو الذي قضى به وقدره سبحانه وتعالى، وأنه لا يقع شيء إلا بأمره وكونه وقدره سبحانه وتعالى. وأما الذي يعني زين هذا فإنما هو يعني الشيطان، هو الذي زين لهم يعني المعاصي يعني هذا فعله. فإن الشيطان قد قال للرب تبارك وتعالى: ولأزينن لهم في الأرض. قال: رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. فقد أخذ على نفسه هذا. وتسليط الشيطان على من سلط عليه وإن كان واقعا بقضاء الله تبارك وتعالى وقدره، فهذا لأن هؤلاء زاغوا عن طريق الرب، كما قال تبارك وتعالى: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطان فهو له قرين وإنهم لا يصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. فهذه تكون عقوبة لهم من الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. زين للناس يعني حسن في نفوسهم وعقولهم، للناس كل الناس، حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. جمع الله تبارك وتعالى كل أنواع الزينة والمتاع التي يفتن بها الناس ويشغفون بها، وهي جميلة في يعني أعينهم، وبالتالي يتتبعها يعني أهل الجهل وأهل الغفلة منهم تتبع يعني الذي يجعلها همه ودنياه وآخرته، فيجعل كل شيء هو هذا. زين للناس حب الشهوات، شهوة وذلك أنها رغبة وإرادة، شهوة تراد أن تشبع. بدء هذه الشهوات قال جل وعلا: من النساء، هذه أعلى وأعظم الشبهات الموجودة في الأرض، والتي هي محل تهافت الناس وتسابقهم وتنافسهم. والبنين، البنين الأولاد الذكور، فإنها يعني شهوة عظيمة، شهوة الولد، وإرادة عظيمة ويتتبعها يعني الناس ويشغفون بها. والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. القناطير، القنطار وزن، ومعنى مقنطرة يعني أنها مضاعفة بقناطير كثيرة من الذهب والفضة النقدين. والذهب والفضة يعني هي من المعادن الثمينة منذ وجدت الأرض، وهي جعلها الإنسان كذلك مصدر أو مقياس للقيم، يقيم بها الأشياء إلى ما فيهما من يعني الحسن والجمال واللمعان، فهي محبوة للناس لهذا أنها هي القيمة وما فيها من الجمال اللي فيها. فالذهب والفضة هي
يعني مشتهى الناس ومعبودهم ومبتغاهم، إذا كانت طبعا يعني أمر كثير. ولا أما إذا كان شيء القليل، الله قال والقناطير المقنطرة، لأن الرغبة إنما هو في يعني الكميات العظيمة من هذا، وليس في يعني الشيء القليل. والخيل المسومة، الخيل من أعظم المتع الموجودة أيضا في الأرض، وإذا كانت مسومة، المسومة اللي هي المعلمة بعلامات تعرف بها اللي هي الأصيل من غيره، فمواصفات الجمال ومواصفات الكرم في الخيل هذه يتتبع الناس هذا، كما يقال مثل الخيل الكريمة مثل الأصيلة هي أن تكون اللي هي المحجلة محجلة الثلاث مطلقة اليمين، فإذا كانت يمينها بلون جسمها، والثلاث الأخرى اليسرى والقدمين الأخيرتين فيهم حجال بياض في رجل الفرس، فهذه علامة الأصالة والكرم. فالخيل المحجلة والخيل الأغر الذي يكون فيه بياض في جبهته بعلامات معينة يتتبعها الناس، وقد يكون ثمن واحد بثمن 1000 من غيرها. الخيل المسومة المعلمة بهذه العلامات التي تعرف بها أصالتها وكرمها. والأنعام، بهيمة الأنعام اللي هي 8 أزواج التي أنزلها الله تبارك وتعالى، الإبل والبقر والغنم. والحرث زراعة، فهذه مشتهيات الناس ومطلوباتهم ومحل سعيهم والمتع التي زينت في قلوب البشر وفي أعينهم. قال جل وعلا ذلك كل هذا متاع الحياة الدنيا. هذه الأمور اللي هي هذه الشهوات وهذه المتع هي كلها لا يتمتع بها إلا في الحياة، ذلك متاع الحياة الدنيا. المتاع يعني الإشباع السريع للشهوة العابرة، أمر يشتهى يشبع ويتمتع به هنا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يعني الدنيا متاع، يعني أنها يعني إشباع لشهوة عابرة، وخير متاعها المرأة الصالحة. ذلك متاع الحياة الدنيا، وسماها الله الحياة الدنيا لأن الدنيا بمعنى أنها الدنيئة أو الدنيا القريبة، فمتاع الحياة الدنيا التي نحن فيها، وهي حياة قصيرة تمر سريعا ولا تبقى. قال جل وعلا والله عنده حسن المآب. انظر الفارق الهائل بين هذا وبين حسن المآب. المآب المرجع، وحسن المآب دائما المرجع هو الأساس، لأن مرجع الإنسان إذا كان يرجع ليستقر ويبقى وهذه نهاية المطاف فهذا هو الأمر. بل إن في الدنيا الإنسان يتحمل مشاق السفر إذا علم أن نهاية هذا السفر هو أن يستريح ويلقي عصا التسيار ويذهب هذا العناء ويعود إلى الراحة. فالإنسان يتحمل المشاق في سبيل الراحة النهائية. فأخبر الله تبارك وتعالى إن هذه المشتهيات إنما هي إشغال بالوقت الأساسي الذي عليه بعد ذلك يتوقف عليه يعني الحياة الحقيقية. فالحياة الحقيقية ليست هنا، الحياة الحقيقية إنما هي في المآب. قال جل وعلا والله عنده حسن المآب، المرجع الحسن. والمرجع الحسن اللي هو نهاية المطاف. ثم فصل الله تبارك وتعالى نهاية هذا المطاف فقال قل أنبئكم بخير من ذلكم، أفضل من هذه الشهوات هذه الدنيوية، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
فحسن المآب الذي عند الله تبارك وتعالى هذا تفصيله هو أمر لا يعني مقارنة بينه وبين كل هذه المشتهيات. قل أو نبئكم بخير من ذلكم، أخير من هذا، للذين اتقوا عند ربهم، اللي هم من جملة هؤلاء الناس، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. ولهذه الآية إن شاء الله مع ما يليها تفصيل في الحلقة الآتية إن شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.